السلام عليكم. بغيت دير الخير والمزيان في راسك، دير ليكيت وريح في شي بلاصة خاوية. بدينا. مورا ما بدات الخدمة مع ديك الشركة كلشي تبدل، وليت كندوز نهاري غير مع شكون وشكون. بالنسبة للدار حتى حاجة ما تبدلاتش، بقيت عايش مع الوالد ومراتو، مونسهم ومونسيني. مرة مرة كنتلاقى بالوالدة، كنخرجو نتغداو على برا، كنعاود ليها داكشي اللي درت كيفاش غادي مع الخدمة. المهم خوتنا قادوا لي الوراق ديال الشركة، وشركة برانية يقدروا يحتاجوني في شي بلاصة أخرى. الدري اللي كيخدم معايا ما مخلي حتى بلاصة معاه، وتعاشرنا ديال بصح. السيد رجولة وكيدير ليا عقلي في الخدمة. كندخلو la salle كيبان ليا هاز زوج مني فوق صدرو غير كيلعب بيها. اول مرة نخرج من البلاد خرجنا بزوج على ود الخدمة، مشينا لبرلين. شفتها غير في الكتوبة ديال الباك، تا وليت مدوز فيها سيمانة مسركلين واكلين شاربين مخلصين عاد من الفوق. بغيت غير شي نهار ينوض صداع ولا توقع شي حاجة في الخدمة، والو. كنوقفو مع السيد ولا السيدة حتى تضرب ساعتنا وكنمشيو. تا قال لك اللوين غادي يكمل دينو وداكشي جا على غفلة. قال لي بلي كيعرف البنت من شحال هادي، يديروا الخطوبة وموراها الحسن، ما بيناتهم والو. خدا congé عرض عليا نمشي معاه نهار الخطبة. انا صدمني السيد، خوتو ما غاديش يديهم غير انا ومو وختو وباه. المهم واخا انا صدو في الصواب مشيت معاه. القضية فيها شي غدا معتبر ما نقدرش نقول له، والسيد غول. كنتسنى نشوف هاد اللي غادي يتزوج بها غتكون شي غولة حتى هي. دخلنا عند الناس بقينا مريحين شوية، مو كتشكر فيه، قالت لهم ها واحد صاحبو خدام معاه، هو سولوه الولد كي داير، شافو فيا جبدوني. بديت كنعاود ليهم انا ما عمري دويت مع شي واحد من غير والديا اكثر من 5 دقائق، ولكن هاد ولد الناس بقيت داوي حتى خونا كان غادي يبدا يدمع. حتى كتدخل العروسة كنقول فين شايفه هاد بنت الناس. ريحت مع مو قاده معانا، بقيت كندور في الدماغ حتى عقلت عليها. كانت كتكيف فوق les salles ديال la fac، كتشوف فيا عرفتها عرفتني، هرب ليا انا مسخوطه زهران كوز. هاد البلاد كلها ما تدوي غير مع عشيريان. بقيت ساكت درت براسي ما كنعرفهاش، كنفكر نقولها ليه هو عشيري ويقدر ما يكونش عارف عليها داكشي اللي عرفتو عليها في نهار واحد، ولكن كيقول لي واحد الراس غادي غير تخرج للبنت على رزقها، تقدر تكون تبدلات. ما جالسة كتشكر فيها بنتي انا بنتي انا. تفاهموا مع بعضياتهم على كل شيء، كلينا شربنا خرجنا، قربوني للدار ومشاو. يلاه دخلت للدار كتعيط ليا السيدة اللي خدامين معاها، قالت لي ندوز للشركة. داكشي اللي درت، غير قلتها للدار وتحركت لعندها. قالت لي بلي غادي نسافر هاد السيمانة لسانتوريني. قلت ليها بلي عشيري عنده العرس وخاصني نحضر ليه. قالت لي راه ما قلتش ليك واش تقدر تمشي، قلت ليك غادي تمشي. بقيت كنشوف فيها اصلا هادشي علاش ما كملتش خدمتي مع خوتنا هكذا. قلت ليها وصافي، وقيل الله يجعل البركة. ملي وصلنا لهادشي وهي تبدا تضحك، قالت لي لا غير كنضحك معاك، راه ما غاديش تعطل فاش ترجع، خذ لك سيمانه ديال الراحة حتى كاع، والبلاصه اللي غتمشي ليها زوينة ما غتنساش ليك. سولتها شكون غادي يمشي معايا، قالت لي بوحدك هاد المرة. واخا جاني داكشي في شكل ما قلت والو. رجعت للدار قلت لهم بلي غادي نسافر تاني، عيطت على السيد قلت ليه بلي نقدر ما نحضرش ليه العرس. كعا في الاول شوية، ولكن قال لي خدمتك هي الاولى، غير صبر حتى نرجع. ديك السيمانة قديت معاهم الوراق، موالفين يعطيونا عنوان الشركة تما. ديك المرة قالوا لي بلي غادي نلقى شي واحد يوصلني. المهم وصل النهار اللي غنمشي فيه، كما ديما فقت بكري دوشت مشيت للدار عند الوالدة، شفتها الموت والحياة هادي. رجعت للدار عاد وصلوني للمطار، الطريق كلها وانا ناعس. وصلنا لقيت تما واحد خيتي زعرة هازة ورقة فيها سميتي. بقيت واقف كنحقق واش هذيك سميتي ولا لا. جبت الوراق كنتاكد منها حتى والله الا هي سميتي. مشيت عندها كندوي ب l'anglais. خرجنا للطوموبيل واقفة فيها شيفور وزوج ديال الرجال بحال خدمتي. ديك الساعة عرفت باللي كاينه شي لعبه تما. فلوس الطاكسي ما كانوش كيعطوها لينا، ولاو جايبين لي الشيفور وبنادم حاضيني تشيتيز. وصلنا لواحد لوطيل تما، قالت لي ادخل ارتاح، وبقاو هما واقفين ليا عند الباب وداني النعاس. من ديك الليلة عرفت باللي ما عنديش الكبده. الغد ليه فقت دوش بدلت حوايجي، قالت لي نخلي حوايجي تما ونمشي معاها. داكشي اللي درت. فاطر في الطوموبيل في الطريق، نزلنا وسط واحد المدينة، طالعين في واحد العمارة ووقف في الاسانسير، تحل الباب، واحد الساط ياباني واقف كيتسنى، مد ليا يدو وسلمت عليه. غادي وسط البيروات كلشي كيشوف فيا. دخلنا البيرو ديالو، سد ال rideau، بقيت انا وهو وديك خيتي. حط ليا كرسي وسط داك البيت وهما باركين على البيرو كيشوفوا فيا. سولوني واش عارف علاش انا تما. يلا غنبدا نبكي، مظلوم انا وحق الله. هو يتبعها طبعا غتكون ما عارفش. حل واحد الباب، جر منه سبورة معلق فيها التصاور ووراق. ها علاش وقفت قربت ليها، لقيت التصاور ديال واحد الساط قريب ليا في شكل، غير انا شعري قصير وسمر وهو ابيض شوية. ما فهمتش واش جايبيني باش يوريوني الواحد من 40 اللي كيشبهوا لي ولا كيفاش. كنشوف داك الطابلو خوتنا معلقين الشيكات والتصاور وخريطه عامرة خيوط، زعما فين غيمشي ويجي. داكشي كنشوفو غير في الافلام. قلت لهم ما فهمت والو. قال لي ما عندك ما تفهم، عندي ليك خدمة صغيرة، واحد لوطيل غادي تدخل ليه على اساس انت هو هذا، غادي تحل الصندوق ديالو تما تهز شي اوراق و USB وغادي تخرج، وغادي تخرج ترجع منين جيتي، وطبعا غادي تكافئ على هادشي. تقدر ندوي مع الشركة اللي خدام معاها باش يعطيوك ترقيه، فاش ترجع غادي يوليو عندك بيرو وتستقر ودير حتى انت وليداتو وكريشه. شبان ليك؟ بقيت كنشوف فيه واش كتضحك. السيد كيشبه ليا شوية ولكن الصوت مستحيل، وانا ما كندويش باليونانيه l'anglais وبزز عاد كاين الفرق في شكل. قال لي هادشي كامل خليني انا نتكلف به. شاف السيدة اللي معاه قال لها ديري خدمتك. هو تدفع واحد الطابله حدايا، حطات فوقها صاكها باش كتجبد داكشي ديال الماكياج. انا ما فهمت والو. قالت لي غمض عينيك وما تحركش. داكشي اللي درت، بقيت هكذا عنقي كان غادي يطرطق. قالت لي حل عينيك وجابت لي المراية. صافي وليت فوتوكوبي ديال خونا، مو ما غاديش تعرف شكون اللي ولدها. وقفت كنشوف التصاور، قلت ليه بلي السيد ضعيف عليا. قال لي عندنا الحل. فكرت في القضية ديال الصوت واللغة. قال لي ما غاديش تحتاج تهضر كاع. بقيت كنشوف، قلت ليه واش تاكد لي على الترقية؟ قال لي كون متاكد. كيف قلت ليه واه، هو يعنقني. السيد غيطير من الفرحة. قال السيدة اللي معاه تتكلفي بالشكل وعندنا بزاف ديال الخدمة والوقت ما كاينش، وانا غادي نطير بالفرحه. الادرينالين خوكم مأطرين عليه الافلام ديال Mission Impossible. رجعوني لوطيل اللي كنت فيه. ديك خيتي جابت معاها واحد خيتي عملاقة كلها وشامات وطوانك. خونا واش مسميت بنتو في يدو وكتبان صوت انا خاصني نديرها. قالت لي بلي غادي تحيدها ليا ملي غادي نسالي. ديك الساعة ما بقاش الرجوع، ولاو مقابليني بحال شي ولد صغير. وليت كنعس وفي وجهي تخليت الله بوحدو اللي عارف شنو فيها. اللوين عندي تقاد مع ديال خونا، حاضينو كل نهار كيجيبو التصاور ديالو. ديك الوقيته ما دويتش مع الدار حيت اصلا ما عنديش الوقت. داك لوطيل ترول غير بخوتنا طالعين نازلين لعندي، ما خلاوش شي حاجة ما خدموش معايا عليها كيفاش ندوي وكل شي. وصلت لي المعلومة خونا ديما كيدوزها في داك لوطيل. لبست بحال الحوايج ديالو، جايبين نفس الطوموبيل ديالو. خوتنا مخمين في كل شي، غير يخرج هو نرجع انا بحال ناسي شي حاجة. مش داتنيش الخلعة حتى هذيك الدقيقة كنحس بقلبي غادي يخرج. صاد هو يمشي يتحرك بيا الشرفور لتما، لقيت فودني خوتنا بحاله معايا. وصلت للباب ما قديتش ننزل. الخلعة. جمعت ديك شوية ديال الشجاعة اللي مازال عندي ونزلت داك لوطيل عامر sécurité، حيت اصلا كيبرك فيه غير شكون وشكون. داخل وما وقفني حتى واحد، كينعتولي دوك الصناديق فين كاينين. وصلت لتما واقف حداهم واحد المهمة شافت فيا تبسمت ليها وهي تحني راسها. جبدت الساروت اللي عطاوني دخلتو ما بغاش يحل، تخويره 5-5. بقيت واقف تما السيدة وهي تبقى تشوف فيا. انا كنت غنخسر حوايجي وهي تقصدني. بدات داوية، حسيت بها كتشرح ليا شي حاجة مهمة واخا ما فهمت حتى كلمة من داكشي اللي كتقول. خوتي العزاز، كملوا القصة ديالنا في الحلقة الماجية ان شاء الله.